السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي طلبة وطالبات الصف الرابع الابتدائي، أهلا وسهلا بكم. والنهاردة هنحل مع بعض اختبارات سلاح التلميذ على شهر أكتوبر. الاختبار الأول في كتاب سلاح التلميذ صفحة 72. أولا لو أنت لسه جديد معانا وأول مرة تشوفنا، يا ريت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس على الكل ليصلك كل جديد. السؤال الأول، لاحظ الخريطة ثم أجب. 1. يشير رقم 1 لإحدى محافظات الحدود الصحراوية. رقم 1 ديت محافظة مطروح. أنا عندي محافظات الحدود الصحراوية 5: شمال سيناء، جنوب سيناء، محافظة البحر الأحمر، محافظة الوادي الجديد ودي أكبر المحافظات في مصر من حيث المساحة، ومحافظة مطروح. يبقى هم دول ال5 محافظات الصحراوية الحدودية. عندي عدد محافظات مصر كلها 27 محافظة، 13 محافظة في الوجه البحري و9 محافظات في الوجه الإبلي. محافظات الوجه الإبلي: أسوان، الأقصر، قنا، سوهاج، أسيوط، المنيا، بني سويف، الفيوم، الجيزة. دول محافظات الوجه الإبلي ال9 محافظات. الباقي محافظات الوجه البحري. 2. يشير رقم 2 إلى البحر. رقم 2 اللي في الشرق ده البحر الأحمر. يبقى اللي في شرق مصر البحر الأحمر، اللي في شمال مصر البحر المتوسط. 3. صوب عنصر الخريطة المفقود هو مقياس الرسم. احنا خدنا عناصر الخريطة وقلنا عناصر الخريطة 5. عنوان الخريطة هنا هوت خريطة جمهورية مصر العربية، ده العنوان. مفتاح الخريطة اهوت مفتاح الخريطة. مقياس الرسم موجود برضو هنا هوت مقياس الرسم. وشبكة خطوط الطول ودوائر العرض. طيب العنصر المفقود يعني اللي مش موجود هو مقياس الرسم؟ لا، مقياس الرسم هنا اهو. طب ايه اللي مش موجود؟ اللي مش موجود هي وردة البوصلة. هنا كده وردة البوصلة اللي بتحدد لي الاتجاهات الأصلية والاتجاهات الفرعية. يبقى العنصر المفقود هو وردة البوصلة. السؤال الثاني، أكمل العبارات الآتية بكلمات مناسبة. 1. تعد محافظة دمياط من محافظات الوجه. محافظة دمياط فوق خالص في الشمال هنا على البحر المتوسط، ديت محافظات الوجه البحري. ومحافظة دمياط هي أصغر محافظة من حيث المساحة، أما أكبر محافظة زي ما قلنا محافظة الوادي الجديد. 2. طريق تجاري كانت تقطعه السفن قديما للدوران حول قارة إفريقيا هو طريق رأس الرجاء الصالح. يبقى طريق رأس الرجاء الصالح هو عبارة عن طريق تجاري كانت تقطعه السفن قديما للدوران حول قارة إفريقيا. 3. كل ما تم تدوينه بعد مرور زمن طويل من وقوع الحدث يسمى المصادر الثانوية. يبقى المصادر الثانوية كل ما تم تدوينه بعد مرور زمن طويل من وقوع الحدث. زي ايه المصادر الثانوية؟ الكتب والأبحاث والموسوعات والمقالات التي كتبت بعد مرور زمن طويل من وقوع الحدث. أما المصادر الأولية هي كل ما تم نقشه أو تدوينه من أشخاص عاصروا الحدث أو شاركوا فيه. والمصادر الأولية دي بتكون معاصرة للحدث، زي النقوش والبرديات والمخاطبات وكتابات المؤرخين والأفلام التسجيلية والصور. 3. يكتب كلمة صواب أمام العبارة الصحيحة وكلمة خطأ أمام العبارة غير الصحيحة. 1. الصور الجوية تغطي مساحات أكبر ومواقع أكثر من الصور الفضائية. خطأ، لأن العكس، الصور الفضائية هي اللي بتغطي مساحات أكبر ومواقع أكثر من الصور الجوية. الصور الفضائية يتم التقاطها بالأقمار الصناعية، الصور الجوية يتم التقاطها بالطائرات. الصور الجوية بتساعد في رسم خرائط أكثر دقة وتفصيلا، أما الصور الفضائية فبتغطي مساحات أكبر ومواقع أكثر من الصور الجوية. يبقى هنا العكس. 2. يرمز اللون الأحمر في علم مصر إلى ظلم الاستعمار. خطأ، لأن اللي بيرمز للظلم هو اللون الأسود، أما اللون الأحمر فبيدل على النضال ودماء الشهداء.
يبقى يرمز اللون الأحمر في علم مصر إلى النضال ودماء الشهداء. أما اللون الأسود يدل على الظلم الذي تعرضت له مصر أثناء الاستعمار. 3. الحدود التي تفصل محافظتي عن المحافظات المجاورة لها تسمى حدودا إدارية. صواب. يبقى الحدود الإدارية بتفصل بين المحافظات، أما الحدود الدولية بتفصل بين الدول. السؤال الرابع الإجابة الصحيحة مما بين القوسين. 1. تربط قناة السويس بين البحر الأحمر والبحر المتوسط. 2. حفرت قناة سويس في عهد الملك سنوسرت الثالث لتربط البحر الأحمر بالبحر المتوسط عن طريق نهر النيل. 3. تقع مصر في قلب الوطن العربي، تعبر العبارة عن حقيقة، وقلنا الحقائق هي معلومات أو أحداث تم إثبات صحتها والتأكد من دقتها. مصر بالفعل تقع في وسط الوطن العربي، يعني في قلب الوطن العربي، في قلب قارات العالم القديم وقلب الوطن العربي. 4. إذا أردت زيارة أكبر محافظات مصر مساحة فإنك تتجه لمحافظة أكبر المحافظات مساحة هي محافظة الوادي الجديد، أما أصغر المحافظات هي محافظة دمياط. 5. أجب عما يأتي. 1. دلل على صحة العبارة. يرجع العيد القومي لمحافظة القاهرة إلى ذكرى تاريخية. هقول له حيث يوافق هذا اليوم وضع جوهر الصقلي حجر الأساس لبناء مدينة القاهرة عام 969 ميلاديا. يبقى أقول له العبارة ديت عبارة صحيحة، حيث يوافق هذا اليوم اللي هو يوم 6 يوليو وضع القائد جوهر الصقلي حجر الأساس لبناء مدينة القاهرة سنة 969 ميلاديا. 2. فسر أهمية الخريطة للجيش. ليه الخريطة مهمة للجيش؟ فسر يعني ليه. هقول له أهمية الخريطة للجيش تحديد المواقع الحربية. يبقى أهمية الخريطة للجيش تحديد المواقع الحربية. وبكده نكون وصلنا إلى نهاية حل الاختبار الأول، وما تنساش تتابع معانا حل الاختبار الثاني، واشوفكم في فيديو جديد. كان معكم معلم أول دراسات اجتماعية مستر أحمد زغلول، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.